حكايتنا النهاردة حكاية من أجمل الحكايات، حكاية الأسد والقنفذ. يحكى أن في يوم من الأيام كان هناك أسد بيمشي في الغابة يفكر في أمور الحياة وتقلباتها، وفي طريقه قابل قنفذ صغير. دعا الأسد القنفذ يروح معاه لبيته. وافق القنفذ وراح مع الأسد يزور بيته. مشي القنفذ والأسد كتير في الغابة لحد ما وصلوا لبيت الأسد. لقى القنفذ نفسه قدام قصر ضخم جدا مبني من الزمرد والذهب، وبالقرب منه بحيرة واسعة وجميلة ومزارع وحدائق خضراء. القصر كان بيطل على أجمل الأنهار والأشجار والمناظر الطبيعية الرائعة. أعجب القنفذ الصغير بقصر الأسد وانبهر بيه وقعد يوصفه بأجمل الأوصاف. قال الأسد للقنفذ: ده بيتك يا صديقي، تقدر تيجي في أي وقت لزيارتي من غير أي حرج. فرح القنفذ جدا وفكر إنه ياخد الأسد لزيارة بيته هو كمان، فدعاه والأسد وافق. راح الأسد والقنفذ مع بعض وهم بيمزحوا طول الطريق لحد ما وصلوا لكومة من العيدان والتبن محاطة بالقش والحفر، ومفيش حواليها أي أشجار أو زهور. وقف القنفذ وهو بيقول في تفاخر: ده بيتي يا صديقي. بص الأسد في تعجب وهو بيقول: فين ده يا صاحبي؟ أنا مش شايفه. شاور القنفذ على كومة من القش الموجودة وهو بيقول بفخر: هو ده قصري، احنا وصلنا. بص يا صديقي. رق قلب الأسد لحال القنفذ الصغير الطيب الراضي بحاله وبمنزله الصغير وبيقول عليه قصر. اقترح الأسد على القنفذ إنه يسيب بيته ويروح يعيش معاه في قصره ويصبح شريكه وجاره الجديد. شكر القنفذ الأسد وقال من غير ما يفكر: ما أقدرش يا صديقي، ده قصري وبيتي، حتى لو ما كانتش حيطانه من تبر. هنا اتولدت وهنا اتولد أبنائي وأحفادي. هفضل هنا دايما للأبد في فقر أو غنى. خلصت حكايتنا النهاردة. استنوني في يوم جديد وحكاية جديدة من حكاياتكم أجمل الحكايات.